مرحبا guys and welcome back to my YouTube channel. اليوم عملت لكم everyday makeup look using drugstore products بس. إذا حابين تعرفوا كيف عملت هيدا اللوك خليكن عم تكفوا الفيديو. أول شي رح بلش فيه هو رح حط ليب بالم من لابيلو. أنا already حطيت برايمر وحطيت فاونديشن، هدول البرودكتس اللي تحت يلي استعملتون. هلا رح بلش بالعيون، فرح حوز فيت مي من ميبلين، رح حطه على عيوني من فوق كرمال الاي شادو يضاين اكتر. هلا رح انتقل للعيون، رح عوز من ميبلين ماستر برونز، هيدا اول لون رح بلش فيه، رح حطه all over the lid حتى ظهروه شوي لبرا كرمال تبين العين مسحوبة اكتر. مثل ما شفتوا حطيته all over the lid وشوي من فوق من هون. رح استعمل من لوريال Very Much Love. رح اخد هيدا يلي هو Berry Treasure ميتاليك بيجي، رح اخده وحطه على الكريس وعلى الطرف هون من شوي كمان بنسحب العين. رح اخد بلندر كرمال جرب ادمج كل شي سوا كرمال الاي شادو الموجود على عيوني يكون سوفت اكتر. رح ارجع اخد من هيدا الباليت هيدا اللون بفلات براش وحطه على الليد بالنص. من بعد هيدا رح نحط هايلايت على تحت الحاجب، كمان رح اخد من هيدا الباليت. رح حوز بروفوك برقم 86 كرمال اعمل ايلاينر. نقيت اللون براون كرمال يشقلوا عيوني اكتر بعد، حتى انتو اذا جربتوا بنسل براون يشقلوا عيونكم اكتر. سو رح حطه على القد وين في اللاشز واسحبه شوي لبرا. وهلا رح عوز هيدا البروش كرمال اقدر اعمل سماج للايلاينر. رح حط ساموا برقم 57 ميتاليك شاين، رح حطه على العين من تحت. هلا رح حط كونسيلر من غارنيه بيبي كريم. السبب اللي حطيت غارنيه بيبي كريم لانه ميك اب هو لكل يوم، سو خلينا ما كتير نتقل كونسيلر تحت عيوننا. هلا رح حط نيكس worth the hype ماسكارا. كتير بحب هيدي الماسكارا لانه بتعطي فوليوم لللاشز وبتطولهم. ارجع اخد ماستر برونز، رح حط هيدا الشيد. هلا رح حط بلاش من نيكس فور بلاي. ورح مشط حواجبي بنكس. رح انطرهم شوي لينشفوا، ومن بعد ما ينشفوا بحب ارجع مشطهم شوي ببرش هيك بس كرمال يبينوا اكتر ناتشورال. رح احط هايلايتر. هلا للليبس رح عوز نيكس رافل تريم مع وايكن بيري براونز. رح احط وايكن بالنص، جرب ادمجه اعمل بلندنج باصبعي. هيك بكون خلصت انا ال everyday makeup look using drugstore product. I hope انه حبيتوا الفيديو، وكل شي products استعملتون يحن موجودين بالدescription box. Do not forget to subscribe and do not forget to like. See you guys in my next video.